الله يسعد لي صباحكم بكل خير. اليوم فطوري فلافل على الخفيف، طبعا انا بعرف الفلافل صبة باتون على المعدة. هاتنا نشوف. طيب تفضلوا، هي اول لقمة. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا رح دوق اعطيكم الرأي. طيبة. طيب صباحكم بكل خير. رح اعمل لكم اليوم سندويشة فلافل على الامم، طبعا من الموجودات، طبعا ها من المواد الموجودة. بسم الله، قربي لي هالكاميرا لهون. هاي 3 عاج مشان ما تصير صبة باتون بالمعدة. بندورة، أول شي عمل حمص، هو كان بدها طحينة وطراطور وهيك، بس ما هو متوفر، ما جبت، ما بعرف. الحمص، بندورة، وخسات. أنا بحب الغضات. وشو كمان؟ نعناع. وبالأخير رشة ملح، مو من شان شي، من شان صحتك يا غالي. يا جماعة هيدي الأكلة بتعمل فرمدة للمخ، بتعمل إعادة إقلاع. قسما بالله الأكلة بتسوي إعادة إقلاع. بسم الله الرحمن الرحيم. رح دوق أعطيكم الرأي فيها. بسم الله. شي غرام. إذا وصلت معي لهذا الفيديو لهون، حط لي متابعة واعمل إعجاب واعمل إعادة نشر للفيديو على السريع.